والله لا الله لمحمد اقبله، والله صوت صوت اكو ما يزوج ابنه، لا الله لمحمد اقبله. صوت صوت اريد اتزوج، اريد اكمل عيشتي، والله مرتني ابويا سوى بيا جلطه، لا الله لمحمد اقبله. الله اكبر على العراق الجايف، الله اكبر على العراق الجايف، الله اكبر على الفاسدين يا رب العالمين. اريد اتزوج على ابوه تولوا. اللهم عليك بالامريكان، اللهم عليك بالامريكان، امين امين. الله اريد اتزوج، لا الله لمحمد اقبله. ابوي يقول لي لا تتزوج، امي تقول لي لا تتزوج، اخوتي تقول لي لا تتزوج، كذا انا الله خلقني زمان، ما خلقني زمان. بارك الله بك يا المصور، والله ان شاء الله تروح للجنه يا رب العالمين. يوم اول جيت على ابويا، ترى امتن ابويا امتن ما يشيلني، باكر اموت جهالي يشيلوني، يعني لا الله لمحمد اقبله. زواج ماكو. يلا ثم صدق الله العظيم.